الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى الله ما شاء الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله. ما شاء الله سبحان الله بارك الله. اللهم زد فزد. ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. فأما اليتيم فلا تقهر. الله ما شاء الله. وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ما شاء الله. والليل إذا سجى बहुत उम्दा. ما ودعك ربك وما قلى. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى.
बहुत खूब माशाअल्लाह अताल अल्लाह उम्रा ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى बहुत खूब ووجدك عائلا فأغنى माशाअल्लाह فأما اليتيم فلا تقهر बहुत खूब وأما السائل فلا تنهر बहुत उम्दा माशाअल्लाह بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث माशाअल्लाह लिल्लाहि तकबीर अश-शेख कारी अब्दुल बासित देवबंदी وأما بنعمة ربك فحدث